تساتفتن قدماتن فلما يوحنا نهزب إرترا أوشتن وصعين مسقانا مودبتن أمعركتن بعلنا صنات إذا أتينا زلنا عمت فلاميت كالأي ربع زمن أموائل نصنتنا ربع زمن بفقدي عمتات نصنتنا ترايزي كونه أب عالماون زباون مدرخاتون أقدستي مكيارات ويمسققارات ذرأي الله زلو قواني لولاونتن ناصنتن إرترا كابزخون خالي ناصنتات فلويز قبرو حزب إرترا قدم زخون خالي حزبتات أفريقيا مسر سوساني استحقاقون كله كاب كالاي كوينات عالم تعويتهم زوصو حيالان نتمثل كحيدهم بحيلي نمسعدو أبزان قدلو بزي ذرايات نخلت لإلى حيالان أبراريو مكيتو أب أفريقيا زقزف سراويت سعيرو هنسو جزءات حقي أخبرو برفرندوم أهجراو حق زفقدو مسلو مرقي قاصي نحرنتن لولاونتن فلوك إياغن أبشحن تشعت ميتن تسعن حدن أي تزازمن ناي إبلالان جزءات أكان حيلتات علماون زوباون ملكتهم نمنقاش حزب إرترا رفتا رخيبو زعنوو مريتو من تغي هانت أب أنكليل ناي فترا دوباو كيشتات يهون محازو كاب حنش نابا دمي ناب دميرا وزته زكايد وشرعتات بحيلن بحقن مكيتو سعروي فشلت وديتاتهم كي يقبلوا جن نهزب إرترا بسلولو قلولاوات نممسان لعلنا حق رقيسهم لعلاو مريت إرترا وريروم يعنولو سعرت وديتاتهم بتخطاتالي تقناتات المعبلح كعا ناهيز بإرترا زعبن مخته أنصار طرفنت قدمنا صنتن بن لادن كساب شحن 996 أب سودان زنبرلون دحريون أحاسيس كان دوين كان موينجال نايكل التشحن 9 تياترو بايتو صدتا تخايدو زير تعوي اقدا تبينو هذون نقباتي شوحاتهم سلزير وهي بحدش تقنى سبعو مسلات بقى سيطاني عبود زمتتات زكايدو دراماتات نايتمالي تذكري نقطباو عنوات حزب إرترا أوشتن وسائن زفحسو شرحتات ندبلوماسياو تنصل إرترا زكايدو حصور زمتتاتن هكاناتاتن بروباغانداوي سنا أمراو خينات كم نايصرنا قلع وتادراو متقعتتات دمان يركا خطقمقمهم زستممو تريوتات حزب المنقستن إرتراخي بحطيرو نقلو ديتاتن شرحتاتن مكيتو لولاونتون ناصنتون حليو حصوراتن قيدتاتن بطاطيسو وهدتون حدنتون دريعو بحرياون نساتهم دسنعوان قطباو مسجدلات سجيرو كمه كيبلن كي تسعدن نايرب زمن لحبن كيا سريعو نتي أبشحن 999 حدن زجبطو صواء ناصنتن حرنتن دقاقي مقلعو ناب حدش معراف يسجاجر الله سب بدعن ابللان وشلخلخن كنتبلنا
مستخاطاتلن نازايده خمصز صنحه وديتاتن شرحتاتن كافشلت سلازان كرارو قرحنتومن چنقتومن عاريبو يعلوطلو خنبل نخيل زخبركمن ناي شحنت عتميتن تسعن حدن ناصنت حزب إرترا مس مختام زحول كويناتن مبقاش عندرا انكو قصري زتقاطم اواني نيرو اذا عمزاتنا يا معراف قال اي ربع زمن ون انكو قطراو عندرا زواحللو عالماو قلولاو نابناي موتا تاچاف زتقراربلو مدرخ زينفتي نيرو اتمسغار نابين كندين كم زوسد مجمات زي كال كان تغنى مسعب عالمن زوانان زرق زلو نوصي عطوب اقالبو زحتت قداي مسزبيتاوي كل غناو غسغاس كل سيناريوتات احغراون زوباون مقيارات زحيله طمور زلاقي عبيت مختنا بزور صصميلان بزحيله نهرن درخيتن كنقصل حريا زيكونه تاريخاوي حدري يمو حزب إرترا أوشتن وطعن نابزي بسفح كتيتو آتي وزلو مدرخ كم لمود عوات مخايدو خمز خون ترتر يالبار بزي أقاطامي نوايتو تصتان لعلنا أحقراوي حقي أخبرومن قبو حلفنتهم العلومن توريرو نزلو لولاو مريتنا حارة غيرهم كركونا تغيلهم مالتي نزي فتحاوي بدالي اقدوم كا تتعيشهم كأرمون لخطلوا عنوات كي خحسون ناتمعصنكو نفتاو فتحين عرك حزب إرترا زغونه حزبتات عالم محزنتو كحيل اصوع مس طلول كرامات كبري نسماتاتنا حبن زي تصعد حزب إرترا عوتنا حفاش المحترمون والمحترمات، الحضور والضيوف الكرام، في البداية التهاني للشعب الأريتري في الوطن والمهجر والشكر والتقدير لمنظمي ومرونقي عيد الاستقلال. هذه السنة التي ولجنا فيها هي بداية ربع القرن الثاني من عمر استقلالنا، وهو ربع قرن ليس فقط بعدد أعوام استقلالنا، وإنما بما يتخلله من تغيرات وتحولات على صعيد منطقتنا وعلى الصعيد العالمي والإقليمي. إنما يميز سيادة واستقلال إريتريا من أي استقلال آخر هو أنه في الوقت الذي كان يستحق فيه الشعب الإريتري وقبل الشعوب الأفريقية الأخرى ممارسة حقه في تقرير المصير، وأنكرت القوى العظمى التي خرجت منتصرة في الحرب العالمية الثانية هذا الحق وعملت لإرضاخه بالقوة، تصدى لقوتين عظيمتين بالتناوب وبدون سند ومعين. هو تأكيده لحقه بما يسمح به القانون الدولي عبر الاستفتاء، مع أنه هزم أضخم جيش في إفريقيا. إن الإعجاز المميز الذي يتمثل في الحرية والسيادة لم ينتهي في عام 1991، فقوى الهيمنة وحكم الغاب قامت بمؤامرات عدة لكي لا يحظى الشعب الأريتري بالراحة
ويعمل على إعادة تعمير ما دمرته، لحجزه رهينة متاهات النزاعات الحدودية المفتعلة بدءا من حانش وبادمة ومنه إلى دوميرة. ولكن الشعب الأريتري تصدى لهذه المؤامرات وانتصر عليها بالقوة والقانون. ولكي لا يتقبلوا هزيمة مؤامراتهم ومن أجل إضعاف الشعب الأريتري عبر الأزمات، قاموا وما زالوا يدمرون الأراضي السيادية الأريترية بعد غزوها انتهاكا لسيادة القانون. وللتغطية على فشل مؤامراتهم عبر اتهامات متتالية، يقومون باستخفاف التصدي المشرف للشعب الأريتري للتطرف قبل الاستقلال، وحين كان ابن لادن في السودان حتى عام 1996 وما بعده. ولتشويه الشعب الأريتري واتهامه، قاموا بمسرحية عام 2009 في مجلس الأمن واستصدروا قرار الحظر. ولأن هذا العمل لم يشف غليل شهيتهم للهيمنة، فإن الاتهامات الجديدة بحجة حقوق الإنسان والمسرحيات التي قاموا بها عبر حملات الشيطنة المسعورة هي من ذكريات الأمس القريب. إن المؤامرات التي نسجوها في الداخل والخارج بغية تدمير اقتصاد الشعب الأريتري، والحملات الدنيئة التي شنوها قصد عزل إريتريا دبلوماسيا، والحرب الدعائية والنفسية التي أطلقوها كهجمات صورونا العسكرية السافرة، لهي في المحصلة النهائية ظواهر تبعث على الاستغراب والتعجب. أما الشعب الأريتري وبعد أن صمد لكافة المؤامرات والدسائس، صائنا سيادته واستقلاله، متجاوزا كل القيود والعقبات، معززا وحدته وتماسكه، متعاطيا وباقتدار مع كافة المعضلات الاقتصادية، سواء ما كان منها طبيعيا أو تلك التي اختلقت من قبلهم، فإنه بصدد الارتقاء نحو مرحلة جديدة دون ما تضعضع أو استكانة. لقد أنجز الشعب الأريتري فخرا عمره ربع قرن من الزمان، وتمكن من ترسيخ قيم الحرية والاستقلال الذي انتزعه في عام 1991. أما أصحاب عقلية الهيمنة والتزلف فإنهم في حالة من التململ بسبب الخزي والفشل الذي أصابهم عقب إخفاق كافة المؤامرات والدسائس المتتالية والمضطردة التي دابوا عليها، والتي لم تؤدي بهم إلا إلى حضيض من القلق والحقد. المحترمون والمحترمات، لقد تصادف استقلال الشعب الأريتري في عام 1991 مع انتهاء الحرب الباردة وبوادر ظهور عربدة القطب الأوحد. أما مرحلة ربع القرن الثاني التي حلت في العام الماضي فإنها مرحلة تؤشر إلى بلوغ الأزمات العالمية المتراكمة نتيجة عربدة نظام القطب الأوحد إلى قمة تفاعلاتها. ومع أنه يتعذر التكهن باتجاه المرحلة الانتقالية ومداها، إلا أنها وبالنظر إلى الاضطرابات والأزمات التي تشهدها منطقتنا والعالم لهي مرحلة تتطلب اهتماما جديا. إن المثابرة على التصدي والاستعداد لكافة سيناريوهات التغيرات الدولية والإقليمية على نحو يحافظ على التطور الداخلي على كافة الأصعدة وبشكل يعزز قدرتنا على مجابهة تحديات النمو المستدام والشامل وبالوسائل المثلى وبزخم أسرع وأقوى، ليست خيارا بقدر ما هي أمانة يفتضيها تاريخنا المجيد. وعليه فإنه لا شك في أن النصر كعادته سيكون حليف الشعب الأريتري في الداخل والخارج في هذه المواجهة التي دخل فيها باستعداد شامل وعلى نطاق أوسع. وفي هذه المناسبة أغتنم هذه السانحة لأهيب بمجلس الأمن الدولي باحترام سيادة القانون الدولي وتحمل مسؤولياته وتسليمنا أراضينا المغتصبة بعد تحريرها، طبعا لو أمكنهم هذا، كما أناشده برفع حظرهم الجائر والتعويض عن الضرر. كما أناشد كافة الشعوب الصديقة والمحبة للعدل لتعزيز صداقتها وتضامنها مع الشعب الأريتري.
تمنياتي بموسم ممطر معطاء، المجد لشهدائنا الأبرار، الفخر لشعبنا الأبي، النصر للجماهير. كابزي بمقصال أبسنة طباباوي تحستوداتنا نسجرينا قدميو جن وتادراوي مرئيت ويسل في سراويت كغربيو. التحية للرعيل الأول من الثوار، التحية للمناضلة الأبية والمناضل المغوار، التحية لأبطال التحرير والانتصار، التحية للشعب الأريتري تحية إجلال وإكبار. دابر نقوتنا حقا وقلب من شورر تقل مع السبب أرد تقل والسب ليش ناس عبي زحرت سب ومكسب. زلال كتأمبا زلال درب ربا أبا ختتنا أب هنساد الله حيل مدري ترموز مناتكا. بلاغ مع بالجداد أبو شعولا زر الكتب ولا تكلاي حيل بحرنا معنا البادو معدا سمياو رقاتو تحاد الزني والدغلو بنقصو سالا هذا دي سنتي تاترجنا ودبات تريحن
نسور تحلق بنفوس أبية تزهو في سمو بهمة علية ترعب العدو إنجازاتها جلية الكبرياء والمجد لقواتنا الجوية. أفلا خبلك أفلا وعي حيلي نسكم حدرا أجر كباسي أجرا وأجر قلوت حيال ودنه بهبي. بتفتح وعدالة انتم ندو وبالتهبو برهد دالي محبرة ولا كبابير ولا وقت انتم تسلمت عقبو قلت التلالة لفرحت.